اليوم الاخوان كنت جالس ما بين عليا كنتفرج في التليفون، حتى غادي يطلع ليا واحد الفيديو ديال هاد السمكة واللي تصدمت من الثمن ديالها اللي كان غالي بزاف. وهي تجيني في بالي واحد الفكره، شنو هما اغلى الاسماك الموجودة في العالم؟ ومباشرة نوض كنقلب شنو هما اغلى الاسماك الموجودة في العالم. بصراحة تصدمت من الاثمنه اللي كيوصلوا ليها هاد الاسماك. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم فيديو جديد. المهم اخوان، عارف راسي غبرت بزاف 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 على يوتيوب. تقريبا اخوان اخر فيديو حطيته كان هذه قبل شهرين الاخوان. هاد اليومين كنت حطيت لكم واحد الفيديو غير باش نشوف واش باقي شي تفاعل، باقي الناس غادي يطلع لهم فيديو، ولكن لاحظت باللي الفيديو ما طلعش بزاف ديال الناس، لان الاخوان فاش كتغبر بزاف على يوتيوب اليوتيوب ما كيبقاش recommander لك الفيديو بزاف ديال الناس. لذلك اذا كنت كتفرج هاد الفيديو بغيتك تخلي اكثر ما يمكن ديال التعاليق وال partage الاخوان، نحاولوا نرجعوا شوية ديال التفاعل، حتى الاخوان كما تعرفوا حاليا تقريبا الصيفية نقولوا دخلات، لذلك غادي يكونوا بزاف ديال الفيديوهات، يقدر يكونوا سفريات، يقدروا يكونوا فلوغات، وان شاء الله اذا كان شي تفاعل في هذا الفيديو غادي نقدر نتحمس. اخوان بلا ما نطولوا بزاف المقدمة نبداو نيشان في الفيديو، وغنبداو بالمركز العاشر، سمكة الفوكو. الثمن ديالها كيتراوح ما بين 2000 درهم حتى 5000 درهم. اما بالنسبة للطول كيتراوح ما بين 20 سنتيم حتى 40 سنتيم. اما بالنسبة للوزن كيتراوح ما بين نص كيلو حتى الكيلو ونص، وغالبا كتعيش في السواحل ديال اليابان والصين. واغلى سعر مسجل هو 5000 درهم. المركز التاسع، سمكة الزناد الذهبية. الثمن ديالها كيتراوح ما بين 5000 درهم حتى 8000 درهم. اما بالنسبة للطول تراوح ما بين 70 سنتيم حتى 100 سنتيم. اما بالنسبة للوزن ما بين 5 كيلو حتى 15 كيلو. غالبا هاد السمكة كتعيش في المحيط الهندي. واعلى سعر مسجل 80000 درهم للحوته. وعندنا في المركز الثامن سمكة التاي الياباني. الثمن ديالها كيتراوح ما بين 8000 درهم حتى 10000 درهم. واما بالنسبة للطول ما بين 30 سنتيم حتى 60 سنتيم. اما بالنسبة للوزن كيتراوح ما بين كيلو حتى 3 ديال الكيلو، وكتعيش غالبا في السواحل ديال اليابان وكوريا. واعلى سعر مسجل 100000 درهم للحوته وحده. وفي المركز السابع سمكة ابو السيف العملاق. الثمن ديالها من 800 درهم حتى 2200 درهم. اما بالنسبة للطول ما بين 3 حتى 4.5 ديال الامتار. اما بالنسبة للوزن ما بين 200 حتى 650 كيلو. كتعيش في المحيط الاطلسي في المحيط الهادي. واعلى سعر مسجل 150000 درهم للحوته وحده. في المركز السادس سمكة الماسكينو. هاد السمكة ما كتباعش بالكيلو، الطول ديالها كيوصل ما بين مترو حتى المترو و800. اما بالنسبة للوزن ما بين 15 حتى 30 كيلو، وغالبا كتعيش في بحيرات امريكا الشمالية وكندا. اعلى سعر مسجل 500000 درهم للرحلة ديال الصيد. في المركز الخامس سمكة كوي. وهاد السمكة حتى هي ما كتباعش بالكيلو، الوزن ديالها كيتراوح ما بين 60 حتى 90 ديال السنتيم. اما بالنسبة للوزن ما بين 7 حتى 10 ديال الكيلو، وغالبا كتعيش في برك التربية في اليابان. واعلى سعر مسجل 18 مليون درهم للحوته وحده. وفي المركز الرابع سمكة كافيار بيولغا البيضاء. الثمن ديالها كيتراوح ما بين 250 ألف درهم. اما بالنسبة للطول ديالها كيتراوح ما بين 2 حتى 4 ديال الامتار. واما بالنسبة للوزن ما بين 100 حتى 1000 كيلو، يعني كتوصل حتى لطن. وكتعيش في بحر قزوين وايران وروسيا. واعلى سعر مسجل 250 ألف درهم للكيلو. في المركز الثالث سمكة توتواب. الثمن ديالها ما بين 200 ألف درهم حتى 800 ألف درهم. أما بالنسبة للطول كتوصل ما بين متر ونصف حتى لجوج ديال الأمتار، واللي كتعيش غالبا في خليج كاليفورنيا والمكسيك. وأعلى سعر مسجل 800 ألف درهم للحوتة وحدة. في وفي المركز الثاني كاغلى سمكة في العالم سمكة بلاتينيوم اورانا. اما بالنسبة لهاد الحوته ما كتباعش بالكيلو. من الناحية ديال الطول كتوصل ما بين 60 حتى 90 ديال السنتيم، واما بالنسبة للوزن ما بين 4 حتى 6 ديال الكيلو، واللي كتعيش غالبا في الانهار ديال جنوب اسيا. واعلى سعر مسجل 4 المليون درهم للحوته وحده. ما المركز الاول كاغلى سمكة في العالم سمكة تونه زعنفه الزرقاء. الثمن ديالها كيتراوح ما بين 80 الف درهم و 150 الف درهم. اما بالنسبة للطول كتوصل ما بين 2.5 حتى 3 ديال الامتار، واما بالنسبة للوزن ما بين 250 حتى 680 كيلو، واللي كتعيش في المحيط الاطلسي والهادي والمتوسط. واعلى سعر مسجل 31 مليون درهم للحوته وحده. وحد لهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. قبل ما تسالي الفيديو وتكتب لي في التعليق شنو هما الاسماك اللي ميستاهلوش الثمن اللي عاطينه، شنو هما الاسماك اللي يستاهلوا هاد الثمن هاد. ولفتت الانتباه ديالي هاد السمكة هادي اللي الشكل ديالها جميل، لذلك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون اجمل الاسماك اللي كاينين في العالم. واذا وصلتي حد هاد اللقطة خلي معاك شي like وتابونا في القناة وبارطاجي الفيديو مع كاع صحابك اللي كتعرف.